بموسيقى. خوف، اليوم خوف كبير. الله كريم، ان شاء الله نلعب نفوز، ما خايفة. يعني مو واثقة من الفريق؟ لا اكيد واثقة، يعني بس ممكن شوية الحظ مرات يخذلنا. شو سر الكلام الحلو؟ بسم الله الرحمن الرحيم، ان شاء الله فايتين راح نفوت نفرح ونطلع فرحانين ان شاء الله. مغلق اليوم. مغلق غير نافذ. سود الرافدين؟ ان شاء الله كلهم عزيمة وهمه. Strong match، strong match. لا ما في معلوم. ما في معلوم؟ ما في معلوم. Iraq strong team. ما في معلوم. كوريا كوت. والزوج بعزنا والله اللي دايما نقول. متفائلين ان شاء الله اليوم؟ متفائلة، انا من مصر وجاية بشجع العراق، مبسوطة قوي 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 قوي، ان شاء الله ربنا يوفقهم باذن الله. منتخبنا متفائلين فيه. توقع صعب، كرة قدم هاي. مستحيل نفوز. العراقي ماكو مستحيل، تبا المستحيل. من الفرحة اليوم العراق الدور الثاني؟ طبعا اكيد المنتخب وحدنا، وان شاء الله يا رب الفوز دائما، واسم العراق عالي دائما. نشوف العراق النهائي ولا؟ ان شاء الله يا رب، على الله. ان شاء الله هسه نلعب ويا استراليا يمكن اليوم، كوريا الجنوبية، ان شاء الله نوصل، ان شاء الله نصعد ان شاء الله. اكيد احنا ناخذ البطولة ان شاء الله. اكيد طبعا، اكيد اليوم توحد الشعب العراقي، الحمد لله هو متوحد من قبل ان شاء الله. انا العراق. غني؟ مبروك العراق. جيب الكاس جيبه. جيب الكاس جيبه. جيب الكاس جيبه. فرحة عراقية كبيرة اليوم. كنت على اعصابك طول الوقت. اكيد لا هواي هجمات بس يعني ما صارت، بس الحمد لله. العراق يستاهل حد يغني له ولا بتغني له حق العراق؟ حي العراقي حيو. حيو حيو العراقي حيو حيو العراقي حيو حيو العراقي حيو حيو العراقي. اخوتي ها اخوتي ها وين هلهلتي هلهلنا لك صبينا البارود قبالك، هلهلتي هلهلنا لك صبينا البارود قبالك. منصورة يا بغداد، منصورة يا بغداد، منصورة يا بغداد، منصورة يا بغداد، منصورة يا بغداد. حيو العراق حيو حيو العراق حيو حيو العراق حيو حيو العراق حيو. هذا اليوم اسد الرافدين، هذا اليوم بطل، هذا اسد الرافدين، ان شاء الله يجيب الكاس ان شاء الله. مبروك للعراق ومبروك لهذا الجمهور العراقي اللي ساند الفريق العراقي، واحنا ابطال اسيا وللاخير ابطال اسيا وللاخير ابطال اسيا. شعورك اليوم الفوز تأهل دور ثاني؟ الحمد لله الحمد لله بفضل الله الحمد لله. كنت تتوقع الفوز هذا؟ احنا اهل الكاس ان شاء الله راح ناخذه مرة ثانية. اليوم يومنا ايش يا عراقيين؟ بغداد، بغداد، الموصل، البصرة، افرحوا اليوم العراقيين، اليوم يومكم. اقول مبروك لكل الشعب العراقي وان شاء الله يفرحون ودوم ايامهم سعادة ان شاء الله يا ربي. لا اكيد، لان واثقة من الشعب العراقي انه دائما راسهم عالي، صدق صاعد صاعد. اكيد. اقول الف مبروك. فدوى لاسمك يا عراق، جد نحبك يا عراق، فدوى لعمرك يا عراق، فدوى لعلمك يا عراق.